أكرهها لأمي جدا. كانت ماما دائما تقول لي يا بقرة بشعة، مين بده يحويكي، مين بده يطلع فيكي، لأنك عبدة، لأنك سودا. انتي بشعة. بنت البيضة أجمل ونظيفة. سكر. رح نعمل معاكم ستايلينج خاص للصيف. هلو حبايبي، خليني أفكركم الهدية لليوم رح تكون قسيمة شرائية بقيمة 1000 درهم مقدمة من ماركس أند سبنسر. أهم شيء لازم تكونوا مشتركين في قناة مزاج، وتحت في التعليقات أحتاج تكتبوا لي اسمكم بالكامل وأنتم من أي بلد. حلقة اليوم رح نعلمكم فيها إيش هو السر اللي يخلي جسمك رشيق وبيرفكت للصيف. كمان رح نعمل معاكم ستايلينج خاص للصيف، فخليكم معايا لأنه اليوم الحلقة مرة حتعجبكم. ما حطول عليكم وخليني أعرفكم على ضيوفي لليوم. معايا بنتين زي العسل، رشا وزينة. أنا اسمي زينة وأنا من السودان. أنا اسمي رشا سمير. بالنسبة لامرأة وزنها مليان، أبغى أعرف كيف كانت طفولتك، كيف كانت مراهقتك، كيف كانوا أهلك يتعاملوا معك؟ لأن معاناتي بدأت بالفعل من أول شخص ممكن أنه يكون قريب جدا من أي طفل. من أي طفل اللي هي أمي. يعني أنا وصغيرة بيبي، أنا سمينة، بس بلشت أكبر وتبين ملامح الأنوثة في جسدي ضليت سمينة. بس اللي كان يوجعني أكتر اللي هو الحكي اللي كانت تقول لي يا ماما يا بقرة بشعة، مين بده يحويكي، مين بده يطلع فيكي، شوفي رفقاتك، يا إلهي هاي شوفي رفقاتك. يعني sometimes بعض الأحيان كنت حس إنه يعني كلكم روحوا احترقوا، أنا ما بدي حدا فيكم، أنا خلص اتركوني. فأي نقاش كنت حاول إني ناقشها في إنه لبسي حلو، شكلي حلو، أنا عاجبني شكلي، كانت تقلي كلي هوا وروحي انضبي وأنا اللي بقيمك وأنا اللي بقلك أنت شو، مو أنت اللي بتقولي لي إنه أنت قاعدة عم تبني شخصيتي. كنت دائما خاف، كنت دائما ليش كنت تخافي؟ من نظرة الآخرين إلي. إذا أنا الحب الحقيقي ما أخذته من البيت، كيف بدي أخذه من برا؟ أبغاكي تقولي لي كيف تخطيتي؟ تخطيت كيف؟ أوكي، أنا ما كنت أحب أمي أبداً. يعني أنا كنت أستخدم مصطلح إني أنا أكرهها. أوكي، أنا تركت البيت وطلعت برا البيت، يعني كان هذا قرار منها. دخلت في كورس في شيء اسمه إنه مسامحة الأم، فعملت هاي الجلسة، حسيت حالي أنا ولدت من جديد. حلو. شفتها أنها شخص كمان معاني سابق من أمه وعندها مشاكل، فأنا فهمت. وانتبهي على كلمة أنت فهمت. كسرت الدائرة. أيوة. أنا كسرت السلسلة. أحتاجك تطالعي في الكاميرا حقتك وأبغاك تقولي رسالة لمامتك. بدي أقول لك شكراً، لأنه أوكي، لا عن جد شكراً، لأنه وصلت لهي الرشا الآن. يمكن لو ما كانت هاي التجربة في حياتي معاكي ما كنت رشا اليوم. أنا كتير بحبك، مو لأنك بس ماما أو أنت اللي جبتيني على الحياة. بحبك لأنه أنت روح تستحق الحب، وأنت شخص كمان مكافح وقدر أنه يساعدني في رحلتي بهذه الحياة. كوني بخير وخلي روحك كمان تكون بخير. I love you مثل حلو. قلبي. حلو، صفقة يا جماعة لو سمحتوا. صفقة يا جماعة. إيش رأيك بالناس اللي تقول إن أنت بتعملي إعلانات لإنه الوزن الزايد، فهذا يعني بالتالي إن الجسم مو صحي؟ أنا ما بروج لشيء، أنا عايشة حياتي. حبك إنك تتقبلها أهلاً وسهلاً، ما حبك هذه مشكلتك الخاصة، لأن ما حتى ما بتدخل فيها ولا بحاول إني أغير قناعتك عني. عملت فحوصات من فترة كتير قريبة، الحمد لله يعني ما طلع عندي أي شيء، لا عندي كوليسترول، لا عندي ضغط، لا عندي سكر، لا عندي دهون ثلاثية. لقيت شغفي في السباحة، في الغوص، لقيت شغفي في الرقص. حلو. لقيت شغفي في الأكل. أوكي زينة، إحنا أول ما بدأنا نتكلم ولما عرفتي عن نفسك، أول حاجة قلتيها اسمك، أنت من فين، وحساعد البنات اللي نفس لون بشرتي. صح. على طول ادخلي في الموضوع، إيش بلون بشرتك؟ قصتي بدأت بالعنصرية لما كنت صغيرة. أوكي. كان عمري 13-14 سنة. في المدرسة كانوا الطلاب دايماً بيتمسخروا، يعني يا سودا يا سمراء يا عبدة.
أو مثلا بنكون قاعدين في الصف بيطفوا النور وبيضحكوا زين اختفت لأنها سوداء. فهاي كانت بداية علاقتي السلبية مع نفسي ومع لون بشرتي. يعني عشان هم كانوا بيفكروا إنه يعني البنت البيضاء أو بشرتها فاتحة أجمل ونظيفة، ولما تتجوزي أولادك رح يكونوا حلوين. أوكي. إنه لون بشرتهم حتكون كتير حلوة. كيف كان التعامل من الأهل؟ يعني مثلا كل الأشياء اللي أنت عديتي فيها شاركتي أحد فيها؟ لا. ليه؟ خايفة من إيش؟ ما بعرف صراحة، بس ما كنت مرتاحة أروح أحكي لأي حدا إنه يعني ما فكرت تروح تقولي لأحد من أخوانك، لمامتك، لبابتك؟ مرة قلت لأختي. أوكي. كنا في المدرسة وكان في شاب جرب يناديني من أوكي. بعيد ولا أنا ما بعرفه، فقال لي يا عبدة تعالي. ما عرفت أرد عليه وما بعرف كيف أحكي لك، يعني ما عرفت أرد عليه. ضعتي؟ ضعت وصرت أبكي. سكري. كانت معي بنفس المدرسة وشافتني قالت لي شو صار، وقلت لها لا خلص ما في أختك شيء. أكبر منك؟ أكبر مني. أوكي. قلت لها اللي صار وهي دافعت عني، وهاي أدت لأشياء تانية كمان، لأنه بهداك العمر ما كنت بقدر أغير لون بشرتي، وأصلاً أنا ما كنت بدي أغير لون بشرتي، بس جربت أغير أشياء تانية في نفسي عشان أكون جربت جميلة. تستعملي ماسكات عشان تفتح وتصدق الكلام ده؟ جربت أحط لنسز عشان يمكن أطلع تان ما أطلع سمراء. جربت أغير لون شعري، فجربت أكون شوي يعني هيك مثل كل حدا. ونسيت شخصيتي وبطلت أفكر شو زينة بتحب تلبس، شو زينة أي لون شعر أنا بحب أصلاً. تعرضتي لحاجة جديدة من العنصرية اللي كنت بتتكلمي عنها؟ هلا من ما عمري صغيرة يعني ناس بيكونوا عنصريين وبيقولوا لك أنتِ شوكولاتة، بس بطريقة أحلى من الشوكولاتة، بس بطريقة سلبية. تخيلي أنا أبغى شهيتيني آكل شوكولاتة. شكراً ماركس أند سبنسر على الشوكولاتة هذه عشانك. يعني إيش له صلاح أنا أكره هذا البني آدم علشان لونه أبيض أو علشان لونه أسمر؟ إيش دخل؟ وليه أنا أغير نفسي وأنت ما تغير نفسك؟ بالضبط. أسهل إنك أنت تغير تفكيرك مما أنا أغير بشرتي. مو أنا اللي اخترت لون بشرتي. صح. كده نكون وصلنا لأكتر بارت أنتم مستنيينه، أنا عرفتكم، اللي هو فقرة نعمل لكم ستايلينج للفترة الصيفية. خليني أفكركم بأنه كل الملابس اللي نحن اليوم لابسينها والأكل اللي قاعدين بناكله هي من ماركس أند سبنسر. كل اللي عليكم تعملوه أنكم تكونوا مشتركين في قناة مزاج. حبيت انه اختار الفستان هذا عشان الخصر فيه عالي مع كسرات خفيفة، وهذه القصة رح تعطيني طول اكتر. اما بالنسبة للشنطة حبيت اني اختار الشنطة الخيش البينك، وحبيت اني اختار الشبشب يكون لونه ابيض مع النظارات البينك الحلوة هذه. الحلو في كل الستايلات القماش اللي نحن اليوم راح نلبسه في ميزتين مرة حلوة، وواحدة من أكثر الميزات اللي أنا أحبها. أول شيء إنه مرة سهل عليكم إنكم أنتوا تكوه، والميزة الثانية راح تخلي الهواء يجي بشكل مرة صح لينا في الصيف، يعني تقدروا تقولوا قماشة تبوردكم. مع إنه في قاعدة كتير مهمة تقال يعني إنه البنت السمينة تلبس ملابس غامقة ونقشات كبيرة عشان تبين أضعف أو أنحف. أنا بصراحة كتيرة يعني ما بيهمني أي شيء من كل هذا، بلبس اللي أنا حاببته اللي أنا شايفة نفسي فيه. أنا اخترت هذا الفستان الفاتح الأبيض وشوز أبيض وشنطة فيها أصفر، وهذه أحلى حاجة في الكولكشن اللي احنا اليوم قاعدين نوريكم هي إنه تقدروا تلاقوا جميع المقاسات للأجسام المختلفة. فأول لوك أنا اخترته هو هذا الفستان، لونه أصفر وبيج، وحبيته جداً لأنه بيبين لون بشرتي وبيبرز لون بشرتي بطريقة جميلة جداً، وصيفي ومريح. وأحلى شيء في الفستان إنه ما بيشوب وخفيف جداً. اخترت معاه هدول النظارات ومعاه الكعب اللونه بيج كمان، فبيمشي مع الفستان بطريقة جميلة. الأوتفيت الثاني اللي اخترته لليوم هو الفستان الأبيض المنقط بالأسود. أول حاجة لو تلاحظوا كيف الموديل حيجي من هنا شوية ضيق ومن تحت رح يكون واسع،
رح أختار معاهم الصندل البني هذا، وكمان رح أختار الطاقية الآش، وكده يكون لوك صيفي بامتياز. القطعة الثانية اللي اخترتها كمان ماشتها كتير مريحة وبتخلي الجسم يعني منتعش وبارد. وتاني لوك اخترت هذا الفستان الأخضر اللانول وخفيف وجميل جدا اللون هذا للصيف، وطاقية آش، ومعه هذه الشنطة. أنا بحب البحر مثل ما قلت لك، هذا شغفي، فكنت دائما ألبس اللبس العادي والبس معه شورت كرمال يغطي. فلما بلشت بالتو أو الرحلة اللي أني بدي أنا أثبت لنفسي قبل الآخرين إنه أنا بحب حالي كتير، فقررت إني ألبس قطعتين. خفت، ولما رحت على البحر أول مرة رحت لحالي، فلما وصلت على البحر عم بتطلع بالناس، ما حدا عم يطلع فيني أصلاً، فهي كلها مخاوف أنا خلقتها. الحلو بهدول المايوهات إنهم SPF عالي كتير، يعني بيحموا جسمك من الحرارة العالية للشمس. رسالة اليوم لكل شخص قاعد بيتفرج الفيديو هذا، إذا أنت أو كنت تعرف شخص على وشك أنه يرتبط، يا جماعة أرسلوا لهم الفيديو هذا علشان يعرفوا الشخص قبل ما يرتبط ويفكر أنه يعمل عيلة ويجيب أولاد، لازم يكون متأكد 100% أنه هو قادر يشيل مسؤولية نفسه. أنا كان عندي قيود في راسي وهمية، مثل ما أنتوا عندكم قيود وسلاسل، أنا كسرتها وعشت حياتي بكل حب بكل فخر. خلوا كل واحد يعيش بحريته، خلي كل واحد يعيش مثل ما بده، لأنه نحن لازم نكون مختلفين عن بعض عشان نقدر نتعايش مع بعض. رسالتي أنا لكل البنات اللي بيشبهوني، طنشوا ما تسمعوا كلام الناس، لأنه المشكلة مش فينا نحن، فيهم هم. ولأي واحد بيتنمر وعنصري، عالج نفسك، عالج طريقة تفكيرك، لأنه الكلام اللي بتقوله ممكن يأذي الناس بطريقة غير طبيعية. كده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. خليني أفكركم بالهدية حقت اليوم، قسيمة شرائية مقدمة من ماركس أند سبنسر بقيمة 1000 درهم. رح تخليكم تختاروا وتنقوا اللي تبغوه من الملابس أو الأكل اللي نحن اليوم كان موجود معانا في الحلقة. 3 2 1 حب